يساوى حكي العدل، يساوى حكي العدل ويا الكذب معقول، يقتلني هو كتل ويقول لي ما مسؤول. المهم القضية انتهت وروحي ضحية صفت، سجلت ضد مجهول. المهم أنا متت، أنا متت لا باس. وين العدل يا خلق؟ وين العدل يا ناس؟ هو يعيش برغد وانا انسحق وانداس، هو يعيش برغد وانا انسحق وانداس.